لحد الان كما قلت لكم بان من الخصائص ديال لي شارج اللي هي شي حاجه اللي هي انترانسيك. شنو معنات بان حاجه انترانسيك؟ يعني ليي لواحد البوين في لا ماتيير اللي هي لاتوم. دونك شاك اتوم عندها مثلا دي الكترون، دونك لا شارج جاياني من هذاك الالكترون هذاك. اوكي، دونك بيان سور انا فاش ندير واحد ليتود ماكروسكوبيك، دونك فاش كنقصد ماكروسكوبيك يعني في العالم في ليشيل ديالنا، يعني في ليشيل ديال المتر سنتيمتر مليمتر اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك مثلا باش نزيدو نفهمو، تخيل بان عندك هذاك التيفلون اللي كنا هضرنا عليه في الاول، الى زوميتي عليه شويه. التيفلون مثلا هذا هو التيفلون ديالك، التيفلون كما قلت لكم الى شارجيتيه نيجاتيفمون، دونك ايماجيني دابا غادي نزومي مثلا هذه هي لا شارج ديالو نيجاتيف. الى زوميتي مثلا على هاد لابارتي، غير على واحد لابارتي هنايا، شنو غادي تلقى؟ غادي تلقى بان هاد لا شارج اللي عندك هنا هما اون فيت راه دي الكترون قدام الكترون قدام الكترون اكسيتيرا اكسيتيرا. يعني مثلا قلت لك حسب ليا لو شون الكتريك او لا فورس الكتروستاتيك في واحد البوين بي، شنو خصك دير؟ كما قلت لكم لو برينسيپ دو سوبربوزيسيون، خصك دير لا سوم ديال هذا زائد هذا زائد شنو كتلاحظ بان شحال عندك من الكترون؟ عندك ملايير ديال لي زاتوم، دونك عندك بلايين ديال لي الكترون. اوكي، دونك امبوسيبل تحسب لو شون بلو برينسيپ ديال السوبربوزيسيون، يعني يمكن تعتبر لا ماتيير كوم ان بوين، يعني شي حاجه اللي هي ديسكري. دونك لحد الان حنايا درسنا لي شارج اللي هما ديسكري، يعني واحد جوج يمكن نحسبهم. اوكي، وكونتيفي يعني ما يمكنش تكون مثلا هاد البلاصه مثلا هنايا سوا واحد الكترون، سوا جوج ديال الالكترون، سوا ثلاثه ديال الالكترون، سوا اربعه اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هنا كتلاحظ بان لا بروسيدور il devient difficile، يعني ما يمكنليش نحسب لو شون الكتريك كريي بار دي مليار دي مليار ديال لي الكترون. دونك هنا غادي تدخل واحد لا نوسيون جديده اللي هي زوينه بزاف، غادي نعتبر بان لا ماتيير اون ايل ميم شي حاجه اللي هي كونتينيو، يعني غادي نعتبرها هاد لي شارج هادو غادي نعتبرهم كوم اندستري، كنسميها ان ديستريبيسيون كونتينيو. دونك شي حاجه اللي هي كونتينيو هي العكس. شنو معنات كونتينيو؟ هي العكس ديال ديسكري. يعني في عوض ما تكون مثلا عندي هنا شارج وهنا عندي شارج وهنا عندي شارج، غادي نعتبر بان هذه كامله شارج، يعني غادي ندوز من لا سوم. حيت هنايا فاش طبقت لو برينسيپ دو سوبربوزيسيون اعتبرت بان طبقت هاد لا سوم قلت لكم بان اي تيغال 1 حتى لهذاك لو نومبر ديال لي الكترون اللي عندك. دونك فاش نخدم دابا على شي حاجه كونتينيو كنعرفوا بان لا سوم شنو كتولي ان انتغرال. اوكي، دونك تو سامبلومون لا سول ديفيرونس اللي غادي تزاد ليا بان لي سوم غادي يوليو ليا ديزانتيغرال. دونك نتوما غيحاولوا تفهموا هاد لا نوسيون ديال الكونتينيو. كما قلت لكم ما يمكنليش نحسب، دونك عليها جاتني هنايا لا نوسيون ديال الكونتينيو، حيت ما يمكنليش نحسب لو شون الكتريك مثلا كريي بار واحد الطرف ديال لا ماتيير، حيت كنعرفوا بانه غير واحد الطريف صغير ديال لا ماتيير فيه تقريبا 10 على بويسونس 23 اتوم. دونك الا بغيتي تطبق لو برينسيپ دو سوبربوزيسيون خصك دير من اي تيغال 1 حتى ل ان تيغال مثلا 10 23 اتوم. اوكي، دونك صعيب تحسب هاد لا سوم هادي. اوكي، دونك حنا شنو غادي نديرو؟ لا فيزيك تسهل لي شويه الامور، غادي تعتبر بانه ما عنديش دي شارج اللي هما ديسكري، يعني ما عنديش غير دي بوين اللي هما شارجي، غادي نعتبر بان عندي اون بارتي كامله شارجي، يعني اون بارتي ديال لا ماتيير كامله شارجي، ماشي دي بوين. توت لا سورفاس اللي شارجي. اوكي اوكي، دونك في هذه الحاله يمكن لي نطبق لو برينسيپ دو سوبربوزيسيون. شنو غادي يولي ليا؟ غادي يولي ليا هو هذا، يولي لي مثلا كما قلت لكم مثلا لو شون كريي مثلا في واحد البوين بي، قلت لكم لا سوم غادي تولي هي لانتيغرال ديال تو لي بوتي شون دي دو. دونك دي دو هي هذه كتسمى ان ديستريبيسيون sur toute la distribution avec bien sûr شنو هي دي دو؟ هي 1 sur 4 pi epsilon 0 d de q على r au carré fois u. دونك في لا فيزيك فاش كندير هاد دي هادي، هاد دي كتعني واحد لا كونتيتي صغيره بزاف انفينيتيسيمال. دونك تخيل مثلا انت باغي تدرس لي شارج مثلا في هاد التيفلون مثلا، انت شنو غادي دير؟ غادي تعتبر غير واحد لا بارتي اللي هي شارجي، تعتبرها هاد لا بارتي غتسميها مثلا دي اس، اون بارتي ديال لا سورفاس اللي هي شارجي، يعني ماشي لا سورفاس كامل. غادي نعتبر هكا لا فيزيك كتمشي. فعوض ما ندرس لا سورفاس كامل غادي ندرس غير هاد دي اس مثلا عندها اون شارج اللي هي كما قلت لكم كيو. هنا الفرق ما بين هاد كيو عندها اون شارج دي كيو، هاد دي كيو هادي راها كونتينيو. اوكي، دونك هنا عندي واحد البوين بي، هاد البوتي دي اس شنو غادي يدير ليا؟ كما قلت لكم
غادي يكري ليا واحد لو شون سميتو دي د او. اوكي علاش؟ حيت انا غير واحد البارتي اليمونتير. دونك هاد فاش كنكتب دي راني كنقصد بها اليمونتير، يعني واحد ليليمون صغير بزاف. اوكي وبالعكس الا بغيتي تلقى يعني ليفي ديال هاد لا سيرفاس كامله ما كاين ما احسن من لانتيغرال. اوكي دونك هذا غادي يكري ليا دي د او هنايا، دي د او واحد غادي نسميه دي د سيرفاس واحد. مثلا هاد اون بارتي ديال لا سيرفاس عاوتاني دي د اس 2 غتكري ليا في هاد البوان بي واحد لو شون الكتريك مثلا نسميه دي د او 2. اوكي اكسيتيرا. وإلا بغيتي تعرف ديال لا سيرفاس كامله دونك حنا كناخذوا غير هاد الطريف هذا. دونك الا بغيتي تعرف لو شون توتال كريي مثلا في واحد البوان بي شنو كدير لانتيغرال ديال هاد دي د او كامل، دي د او ولا هكا. دونك هذا هو لو شون توتال. وهاد هنايا كدير لا سيرفاس كامله، يعني هاد لا سيرفاس كامله. اوكي دونك هادو في التمارين بيان سور غادي نفهمو كي كنديرو نخدمو هاد لي لوا هادو. نتوما غير فهموا لي هاد لو بوين دو ترانزيسيون ما بين. في الاول كنت كنعتبر لي شارج ديسكري يعني عباره عن نقط يعني متناهيه الصغر عندها اون شارج كيو. قلت لكم المشكل ديال هادو فاش نبغي نحسب مثلا واحد الطريف ديال لا ماتيير. الا خديتي واحد الطريف ديال لا ماتيير بغيتي تعرف التاثير ديالو على واحد البوين ام، او تحسب لو شون الكتريك في واحد البوين ام بواحد الطريف ديال لا ماتيير. الطريف ديال لا ماتيير كما قلت لكم كتكون فيه 10 على بويسونس تقريبا 23 اتوم، يعني عندك 10 على بويسونس 23 كيو خصك تحسبها. اوكي دونك لا سوم امبوسيبل تحسب بها، يعني صعيبه بزاف. دونك لي فيزيسيان شنو داروا؟ قالوا فاطمه نعتبروا هذوك لي بوين اللي هما عباره عن نقط، يعني يعني عباره عن دي زاتوم، غادي نعتبرها ان ديستريبيسيون اللي هي كونتيني، يعني هاد البلاصه كامله شارجي كامله، فهمتيني؟ ماشي غير عباره عن نقط، كون نقطه بوحديتها. اوكي دونك هنا من جاتني هاد لا كونتينيتي. بيان سور فاش كندوز من شي حاجه اللي هي كونتيفيي لشي حاجه اللي هي ديسكري شنو كيتبدل؟ غير لا سوم كتولي انتيغرال. اوكي حيت لانتيغرال ديفيني على واحد الكوندور اللي هي كونتينيو. فاش كنهضر على لا سوم فاش كنبغي نحسب شي حاجه اللي يمكن لها تحسب مثلا شي حاجه اللي هي ديسكري. اوكي لا سيرفاس هنا كنعرفوا بان لا سيرفاس اللي هي شي حاجه كونتينيو. فاش كنقول اون سيرفاس يعني انا كنقصد بها واحد البلاصه اللي هي كونتينيو يعني متصله. اوكي ماشي ديسكري. السيرفاس راه كيكون مثلا ماشي عباره عن نقط، راه هذا المجال كامل ما كاين حتى شي فراغ ما بين النقط. دونك من هنا كندوز من ديسكري لو موند كونتينيو، وغادي نهضروا على لي ديستريبيسيون ديال لي شارج. بيان سور هنا يمكن لي نعتبر بان لي شارج راه ما كاينينش غير في لا سيرفاس، يقدروا يكونوا حتى في الفوليوم. اوكي يعني تخيل عندك مثلا عندك الطيفلون فيه واحد ليليمون دو فوليوم. دونك فاش كنكتب هكا هذه راه كنقصد بها دي د في، كنقصد بها غير واحد ليليمون، واحد البوتي ايليمون دو فوليوم. دونك واحد ليليمون دو فوليوم. دونك هاد ليليمون دو فوليوم عنده واحد لا شارج اللي هي دي د كيو. هاد ليليمون دو فوليوم غادي يكري ليا في واحد البوين في ليسباس بي ولا ام ولا كي بغيتي تسميها واحد لو شون الكتريك في هاد لا ديريكسيون. مثلا هادي كري لي مثلا واحد لو شون الكتريك هنايا غادي يكون في هاد الاتجاه، غادي نسميه ديما بويسك هنا غير دي د في غادي نسميه دي د او. اوكي ولا بغيتي تعرف حيت هنا راه كاين واحد ليليمون عاوتاني دو فوليوم واحد اخر وكاين واحد ليليمون دو فوليوم واحد اخر، ولا بغيتي تعرف الفوليوم كامل يعني هاد الفوليوم كامل ديال الطيفلون شنو هو شنو كيكريه لك، شنو كدير او في البوين بي est égal l'intégral. هنا غادي نخدم واحد لو تيب ديال l'intégral sur le volume ماشي على لا سيرفاس، مي غادي نخدم sur le volume يعني دي د في. اوكي دونك نفس القضيه ديال دي د او اي اولا غير دي د او. اوكي يمكن لك تعوض دي د او بالقيمه ديالها اجيك 1 sur 4 بي ايبسيلون 0 دي د كيو على لا ديستانس او كاري فوا يو هي واحد الفيكتور يونيتير اللي غاديه في هذا الاتجاه هذا. اوكي هنا دي د كيو كما ما شرحت قبيلات بان دي د كيو الا كانت في لا سيرفاس غادي نسميها سيغما دي د اس. اوكي دونك سيغما هي دي د كيو على دي د اس، يعني ليليمون شارج على لا سيرفاس، يعني لو نومبر دو شارج اللي عندك في واحد لا سيرفاس. الا كانت فوليميك غادي نسميها رو دي د في، وإلا كانت غير لينييك يعني في واحد لاشين بحال هكا عندك واحد السلك شنو غادي نسمي دي د كيو هي رو سيغما هنا دي د ال، هنا شنو كنسميها رو دي د ال وهي لامدا دي د ال، دونك نسميها لامدا دي د ال. اوكي دونك هاد دي د كيو اللي غادي تبقى تبدل لك على حساب واش عندك هنا الفوليوم ولا لا سيرفاس ولا شي حاجه لينييك. اوكي دونك هادشي اللي كاين في هاد لا بارتي هادي، يعني ما كاينش شي حاجه اللي هي معقده بزاف. دونك العلاقات اللي يمكن لك تحفظ ليا هنايا
هي بان لو شون توتال دونك فاش كنكتب لو شون توتال كريي في واحد البوان ام هو سوا غادي يكون لانتيغرال تريبل ديال ديد وغادي نعوض هنايا ديد كيو سيغما او لا بغو ديد في. هاد غو غادي نسميها هي لا دونسيتي دو شارج فولوميك، يعني غو باغ ديفينيسيون من هنا يمكن نجبدها هي ديد كيو على ديد ال على ديد في. اوكي دونك هادي راه ديد في. دونك شنو كتلاحظ هنا هي ديد كيو على ديد في، يعني هي لو نومبر دو شارج باغ فوليوم، عليها كنسميها اون دونسيتي دو شارج فوليميك. هنا عندك لو فوليوم بيان سور ام عاوتاني يمكن لا تكون في لا سورفاس. بغيتي تعرف قال لك مثلا في التمرين عندك لي شارج غير في واحد لا سورفاس ديد اس او لا سورفاس اس، حتى هي نفس العلاقه. غير هنا شنو خصني نعوض؟ خصني نعوض ديد كيو بسيغما ديد اس. سيغما بيان سور هي ديد كيو على ديد اس باغ ديفينيسيون، هي لا دونسيتي دو شارج اللي هي سورفاسيك. اوكي وعندي في لاشين لينيير او غير في واحد الطريف ديال الخيط مثلا ندير بحال هكا. هاد الطريف ديال الخيط شارجي فيه واحد كناخد غير واحد الطريف منه غادي نسميه ديد ال عنده ان شارج ديد كيو. دونك هنا غادي نديفيني عاوتاني لاندا ات ايغال ديد كيو على ديد ال. دونك هنا عاوتاني ندير ال ديد او، وشنو غادي ندير هنا؟ غادي نعوض ديد كيو باش بلاندا ديد ال ونحسب هذيك الساعه الانتيغرال ديالي على ديد ال ديالي. اوكي دونك كنحاول يعني ما عنديش علاقات بزاف، انا عندي واحد 3 علاقات خصني نعرف نخدمهم ونفهمهم مزيان. اوكي دونك انا في هذا الفيديو هذا اللي خصك تستافد منه بانه في لا ماتيير او فاش نبغي ندير اون ديسكريبسيون. حيت حنايا كنديروا عندي دو تيب ديال لي ديسكريبسيون. عندي اون ديسكريبسيون اللي هي ماكروسكوبيك، يعني اللي كنشوف انا ما كنشوفش لي زاتوم، انا كنشوف مثلا واحد التيفلون شارجي، ولا كنشوف واحد الحديده شارجي، ولكن ما كنشوفش لي زاتوم. دونك فاش كنهضروا على لي زاتوم كنهضروا على ديسكريبسيون اللي هي ميكروسكوبيك. بويسك انا اللي كيهمني من هادشي كامل هو لو شون الكتريك اللي هو اون غروندور اللي هي ماكروسكوبيك. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نبقى نخدم بلي زانتيغرال. غادي نعتبر بان لا ماتيير اللي كونتيني، يعني الماده متصله، يعني ما مكوناش من لي زاتوم، يعني مكونه بشي حاجه اللي هي متصله. علاش؟ ما كنشوفش انا لي زاتوم. اوكي كنشوف فاش كتشوف مثلا واحد السيلول راه ما كيبانوكش لي زاتوم، كيبان لك شي حاجه متصله، يعني لا ماتيير il est continu. Donc كندوز من يعني لا ديسكريبسيون اللي هي كونتيفيي او لا ديسكريبسيون اللي هي كنعتبر لي شارج كوم دي بوين، كنعتبرهم كوم دو سيرفاس ولا دي فوليوم او لا اون شين مثلا لينييك او لا اكسيتيرا اكسيتيرا. اوكي دونك هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو هادي. نتلاقاو الفيديو جاي. تشاو.